كده الناس يعني بتتعلم. ابدا، امشي شوفي الطبيبات، الاستاذات الجامعيات، شوفي الضباط الجيش، الممرضات اللي هنا، كلهم ديل كلهم متعلمين، وديل كلهم امشي شوفي صورهم زمان، شوفي طالبات جامعة الخرطوم، شوفي الصور بتاعتهم. شنو تقول لي هنا؟ انت ذاته اسالي حبوبتك، حبوبتك كانت محجبه؟ طيب يا عمي، انت طيب. ترضى انه واحدة من بنات السودان تمثلنا بلبس مكشوف؟ ايوه. بس ده سؤالي. ايوه. عادي تلبس لبس مكشوف؟ ايوه، عادي تلبس لبس مكشوف. طيب دقيقة، لو كانت تسابيح دي بنتك، انت بترضى انها هي تلبس لبس مكشوف؟ ايوه. هل انت بترضى بناتك يلبسوا لبس مكشوف؟ ايوه. عادي؟ ايوه، عادي. خلاص okay، بس انا الحاجة اللي عايزة اوصلها انه هي حتمثل السودان، بتمنى انها تلبس لبس كويس ومحترم. السودان ما كله وأنا قاعد يلبس بتمنى هنا. انها مسألة الاحترام ومسألة.